تعالوا النهارده نعمل وصفة الليمون المعصفر. احلى وصفة ليمون معصفر هتجربيها، انسي كل الوصفات اللي شفتيها قبل كده، لان بجد والله دي احلى واظبط وصفة واسهل وصفة هتجربيها. ولا مقادير كتير ولا حاجات كتير، هو يدوبك شوية ليمون وشوية عصفر وشوية فلفل. هتطلعي ليمون معصفر قشرته دايبة، وان شاء الله من اول مرة هيطلع معاكي احلى ليمون معصفر عملتيه. يلا بينا نقول بسم الله ونبتدي الفيديو بتاعنا. هنحتاج 4 كيلو ليمون، بس اهم حاجه نختاره كده ليمون اصفر ما يكونش فيه عيوب يا جماعه، يعني ما يكونش فيه لسعات او كده، وطبعا يكون مدور كده، واهم حاجه تكون قشرته دايبه. هنحطه في ميه، هيدوبك هغطيه بميه واحطه على النار ياخد غلوه غلوه، يا دوبك 10 دقايق يا دوبك. بصوا الليمون بس بيبتدي يغلي كده، اول بس ما الليمون يبتدي يعني يبتدي بس يطلع ريمه كده، او اطفي عليه النار واسيبه في الميه دي يبات لي تاني يوم. وتاني يوم اغير الميه دي. طبعا الاربعة كيلو ليمون انا قسمتهم على حلتين عشان تبقى الحله حلوه اهو. ده بقى بعد تاني يوم لما غيرت له الميه، يعني دي الميه بعد تاني يوم لما قعد فيها. بصوا الليمون ماسك نفسه ازاي، بصوا حلو ازاي، دايب من جوه لكن قشرته ماسكه نفسها من بره. ابتدي بقى اصفيه من الميه وابتدي اشتغل فيه، احضر البطرمان بتاعي واشتغل فيه. هحتاج شويه عصفر بس اهم حاجه تجيبوه نوع حلو وما يكونش فيه شوائب كتير، لان في كده ناس بيبيعوه ما بيبقاش قد كده، لا تجيبيه كده نوع حلو كده عصفر. وشايفه انا هو ده، دول ب 20 جنيه شويه العصفر دول هيكفوني وزياده. واحط عليهم 5 6 معالق ملح ابيض، ومعلقه صغيره حبه بركه. حبه البركه يا جماعه ما تبقاش اكتر من كده، انها بتمرر وبتسود الليمون مع الوقت. يعني في ناس يقول لك بعد فتره الليمون سود مني من حبه البركه. يا جماعه هي دوبك يتحط حاجه بسيطه جدا تدي نكهه من بعيد، لكن لو نكهتها ظهرت في الليمون تمرره جدا. وهو حضرت البطرمان بتاعي وحضرت الفلفل بتاعي الاخضر الصابح ده. طبعا يا جماعه لازم يكون حاجه صابحه في نفس اليوم، يعني هتستخدمي الفلفل يكون حاجه صابح كده عشان يفضل ايه محتفظ برونقه طول فتره التخليل. وابتدي بقى اجيب الليمونه بتاعتي واقطعها. بصوا يا جماعه الليمونه ماسكه نفسها ازاي رغم انها دايبه من جوه، لان انا يا دوبك سلقتها، يا دوبك حطيتها في الميه 10 دقايق الميه السخنه، يعني يا دوبك هي اتحطت في الميه غلت مع الميه وخلاص. الليمونه ماسكه نفسها، وده السر بقى اللي يخلي الليمونه يعني لحد اخر ليمونه تاكليها ماسكه نفسها كده رغم انها دايبه يعني. وابتدي بقى اجيب الفلفل، بصوا اخرمه كده او اقطعه عشان بس نكهه الفلفل تنزل. بعمل رق فلفل ورق ليمون. مش عايزه تكتري الفلفل طبعا ما تكتروش لانه في الاخر بيبقى حراق يعني، بس بيدي طعم. ولا توم ولا اي حاجه، هو كده بس. اهو بصوا اول بقى ما مليت البطرمان، انا طبعا ما ضغطتش على الليمونه عشان عايزه الليمونه تبقى بليمونتها كده، فهسيبه ينزل هو ميته براحته. وهحط على البطرمان ده كوبايه خل. وبقيه الليمون يا جماعه انا هعمله في بطرمان تاني، هقول لكم ليه. علشان كل ما الليمون بتاعي ينزل الميه بتاعته انا كده خلاص ما بزودش ميه. بصوا انا على البطرمان ده زودت يا دوبك كوبايه خل، وده مقدار مظبوط جدا. اهو بصوا يا دوبك هسيبه بقى عقبال بالليل هيكون الليمون الميه غطت نص البطرمان اهو. ابتديت بقى اجيب ليمون من البطرمان التاني واغطي واحط في البطرمان ده لان بدأ ينزل الليمون لتحت. طبعا انا ما قدرتش اصور كل الخطوات دي، مهم ابتدي اجيبه. طبعا بيبقى برضو البطرمان التاني ابتدى برضو الليمون يكش فيه، واسيبه ينزل ميته. بصوا ميته ملت نص البطرمان. حاجه تاني يوم نفس القصه هلاقي الليمون نزل لتحت، هجيب الليمون اللي في البطرمان التاني. بصوا بقى اروح ايه مكملاه برضو لحد ما املى البطرمان على الاخر، بس اسيبه ينزل براحته. ده بقى اخر يوم، ده بقى اليوم الرابع. بصوا بقى ده بعد اليوم الرابع كان خلاص الميه ملت البطرمان، وانا كنت مليت الليمون على الاخر. وميه خلاص كل دي ميه الليمون، انا ما زودتش ولا ربع كوبايه ميه. ميه الليمون لما بتنزل بتبقى تقيله كده، وبتبقى طعمها حلو قوي، وبتخلي الليمون يستوي على مهله و... ويبقى طعمه حلو قوي يا جماعه. ده طعمه مميز غير اللي بتحطي عليه ميه. نصيحه ما تحطيش عليه ميه. بصوا انا سايباه براحته ولا ضغطت عليه ولا حاجه. اهو ما شاء الله الليمون نزل ميته وما شاء الله. بصوا الفلفلايه طالعه لونها ازاي، الشكل اللي انتوا شايفينه ده بعد 5 ايام بالظبط من الليمون. 5 ايام الليمون كان شكله كده لان ميته ما شاء الله ولا قوه الا بالله. طعمه جميل جدا. بعد 5 ايام تقدري تاكليه وهيبقى بالمنظر ده دايب دايب لان ميه الليمون مدوباه. ويعني بجد ان شاء الله هيعجبكم جدا. ان شاء الله وصفه جميله، وان شاء الله تجربوها، وان شاء الله تتبسطوا بيها قوي.